مستمعينا الأعزاء، نجدد التحية بالسيد الرئيس محمد مرسي، أول رئيس منتخب بعد ثورة 25 يناير لجمهورية مصر العربية. شاكرين يا فندم سعة صدر حضرتك. سيادة الرئيس، تلقى البرنامج العديد من الاتصالات من السادة المواطنين في جوانب متعددة بتختص بالناحية الأمنية في البلاد. عبد الله رشاد، وساكن في المناطق الخيرية. عايز أسأل سيادة الرئيس، الأمن في المحافظة معدوم، مفيش أمن خالص في المحافظة. بتوع المخدرات هم الناس اللي هربانة من السجون، هي مفيش أي حاجة في المحافظة اتغيرت. محمود عبد العظيم إمام أبو غزالة من عين شمس. عربيتي مسروقة، وكل ما أروح لضابط المباحث يقول لي تعالى لي بكرة تعالى لي بكرة. عرفت مكان الحرامية وقلت له على مكانهم، وكل يوم برضه تعالى بكرة، مش عارف أروح فين. أنا اسمي ناجي سعد سلامة من الفيوم، من مركز إبصة، من قرية السعدة، من عزب الدريس. السؤال، احنا من قبيلة، وفي قبيلة متخانقة معانا ومشرديننا من البيوت، وخدوا البيبان بتاع البيوت وكسروا الشجر وهدوا الحيطان، واحنا قاعدين دلوقتي في مركز الصف وقاعدين في خيم، ومعانا حريم ومعانا اولاد صغيرين وقاعدين في الجبل. الشعب يسأل، ماذا يقول الرئيس؟ الأمن مطلبنا جميعا، والشعور بالأمن والإحساس به جزء أصيل من العملية الأمنية، والشرطة تعود الآن وأنا داعم لها لتحقيق هذا الأمن لكل المواطنين. أوجه الجميع وأنبه إلى أننا ماضون في تطبيق القانون بحزم على الجميع، لا مجال للمخالفة ولا مجال للتجاوز. تعمل الآن أجهزة وزارة الداخلية بكل طاقاتها لاستكمال مهمتها باستعدادها الفني والتدريبي لكي يعود الأمن إلى أعلى درجاته في كل ربوع مصر، وقد أمرت بتوفير كل المعدات اللازمة لذلك. ولا زالت القوات المسلحة تقوم بدورها مع الشرطة في حماية أمن الوطن من داخله، وهذا جزء أصيل لها الآن مع رجال الشرطة، مع جهاز الشرطة. البرنامج الذي أتبناه به كثير من النقاط التي ستعيد بكل تأكيد حالة الاستقرار والأمن. من هنا في رمضان أتوجه إلى كل أبناء مصر: حافظوا على أمن الوطن، كونوا دائما حريصين على احترام القانون واحترام حقوق الآخر، حقوق الإنسان، في ظل حبنا لوطننا ولبعضنا البعض يتحقق الأمن إن شاء الله، لا مجال للخروج على القانون. شكرا سيادة الرئيس. شكرا يا فندم.